عايزه اقول لكم ان الاكله دي عندي بتبقى احلى من الفراخ واللحمه. عارفين الاكل الاورينتال المصري؟ هو ده بقى الاورينتال المصري. اكله كده شعبيه وحلوه جدا. انتوا عارفين ان احنا بنسير الفتره اللي قبل رمضان دي، بنحاول ان احنا كده نعمل وصفات اقتصاديه شويه قبل دخلة رمضان. فالاكله دي مناسبه وحلوه جدا وبتشبع قوي والكل بيحبها، وهو كشري العدس الاصفر يا جماعه، دهب مش كشري. تعالوا نشوف بقى هنعمله ازاي، والتركات اللي تخليه معاكي مفلفل وما يطلعش معاكي معجن خالص. اول حاجه في حله على النار هضيف معلقه كبيره من السمنه، عليهم معلقتين كبار من الزيت. هسيب السمنه والزيت دول يسخنوا كويس جدا. بعد كده بكون مقطعه بصله صغيره، متقطعه صغير، ويا ريت يكون البصل بصل ابيض مش بصل احمر علشان ما يغيرش معانا لون الكشري او لون الرز اللي احنا هنعمله. اول ما البصل يبتدي يصفر كده وياخد لون، هنزل عليهم بثلاث كوبايات من الرز المصري المغسول والمتصفي كويس قوي. على 3 كوبايات الرز دول هضيف كوباية كبيرة من العدس الأصفر. 3 كوبايات رز هياخدوا كوباية من العدس الأصفر، والنسبة دي حلوة جدا وبتطلع معاكم كشري طعمه حلو ومش معجن خالص. التركية هنا بقى عشان الكشري الأصفر بالذات ما يعجنش معاكم، لازم أقعد أقلب الرز والعدس في المادة الدهنية اللي أنا ضفتها في الأول لحد ما يفلفل معايا ولحد ما أحس إن هو اتشمع. يعني أفضل أقلبه كده وأحمره لمدة ما تقلش عن 4 أو 5 دقايق. بعد كده بضيف معلقة صغيرة من الكمون علشان العدس، ومعلقة كبيرة ممسوحة من الملح. هديله بعد كده بقى تقليبه بسيطة، وبعد كده هنزل بقى بالمية السخنة يا دوب بس المية تغطي معانا الرز، مش عايزين مية كتير علشان العدس اصلا اللي احنا ضايفينه مع الرز بيطري معانا الرز. الخطوتين دول مهمين جدا، ان انا اكون مقلبة الرز والعدس الاول كويس جدا، وبعد كده معليش المية عن مستوى الرز بكتير، يا دوب بس يغطي الرز على نار عالية بقى جدا لحد ما الرز او الكشري يتشرب المية اللي فيه. بعد كده بقى هديله تقليبة. انا بحب اقلب الرز او الكشري عموما بالكبشة الكبيرة دي، بحس ان هي بتظبط الرز معايا كده وبتفلفله وبتخليه كده يتقلب معايا كويس. بعد ما شرب المية خلاص، هبتدي بقى ان انا هدي النار بعد ما اديله تقليبة حلوة بالشكل ده وافرده كده، وعلى نار هادية بقى تاني هسيبه لمدة 4 أو 5 دقايق علشان يكمل التسوية بتاعته. وزي ما انتوا شايفين بقى الكشري مستوي حلو جدا وطري، وفي نفس الوقت مش معجن ومفلفل خالص زي ما انتوا شايفين. طريقة الكشري دي بسيطة وسهلة جدا، اعملوه بنفس الطريقة هيطلع معاكم حلو ومفلفل. هعمل بقى جنبه شوية من البطاطس المحمرة كده. هجيب البطاطساية هقسمها على نصين، وكل نص هقطعه ل3 أجزاء كده بحيث ان هو يديني مكعبات زي ما انتوا شايفينها كده. كل بطاطساية هقسمها نصين، هعيد الكلام تاني، وكل نص هقسمه على 3 أجزاء كده بحيث ان هي تديني مربعات تقريبا قد بعضها. بكون بقى مسخنة مية سخنة في الحلة علشان هسلوها نص سلقة كده، وبعد كده هحمرها. البطاطس دي بتبقى حلوة قوي وبتبقى لايقة كده على الكشري الأصفر بالذات. هنزل بقى كل حبات البطاطس اللي انا قطعتها في ميه في حله على النار، ما غطيهاش علشان الميه ما تفرش وتنزل على البوتاجاز. بنسيب الحله مكشوفه كده، وبنعد بعد ما الميه بتغلي لمده 10 دقايق بالظبط، وبعد كده بنرفع البطاطس دي. انا مش عايزه اسلقها لحد ما تتهري او تتسلق سلقه كامله، مده 10 دقايق بالظبط. بعد كده في طاسه على النار هحط شويه او كميه زيت كده محترمه، وبعد كده هرجع احمر البطاطس دي. طبعا بسيبها لحد ما تبرد شوية، وبعد كده برجع ان انا احمرها. والبطاطس دي بيكون طعمها حلو جدا، بتكون مقرمشة كده من بره وطرية من جوه، وتنفع معاكم كمان لفكرة مختلفة كده على السحور. بدل ما بنحمر البطاطس العادية او بنسلقها، جربوا الطريقة دي ان شاء الله هتعجبكم جدا. اهم حاجة ان احنا نحمرها كويس جدا لحد ما تاخد اللون الذهبي الحلو اللي انتوا شايفينه كده. بطلعها بقى على مناديل المطبخ لحد ما تصفي كمية الزيت الزيادة اللي فيها. وتقدروا طبعا تعملوا كمية البطاطس اللي انتوا عايزينها على حسب العدد
المتاح عندكم. برجع بقى اكمل كمية تحمير البطاطس اللي عندي. الكمية البطاطس اللي عندي حمرتها على مرتين. بعد كده بتبلها بقى بالتوابل ابو عوف. التوابل دي مخصصة للبطاطس، بتديلها طعم حلو جدا. والتوابل عموما من شركة ابو عوف بتبقى طعمها حلو ومختلفة خالص. جربوها على البطاطس كده، اللي هي توابل البطاطس دي بتاعتهم حلوة جدا. بتبلها بقى على طول، وبديلها كمان شوية رشة بسيطة كده من الملح علشان املح معايا البطاطس. رشة بسيطة كده مع التوابل بيكون طعمها حلو جدا. هنا بقى خلصت كل كمية البطاطس الموجودة عندي اهي، بحطها برضو واتبلها. بتعمل معايا كمية حلوة زي ما انتوا شايفين، بتبقى رهيبة زي ما قلت لكم كده. بتبقى مقرمشة من بره وطرية من جوه، طعمها حلو قوي. وكمان لو عندكم شوية من البقدونس او الكزبرة على البطاطس دي بتديلها طعم حلو، بس انا بصراحة ما كانش متاح عندي. هنا بقى حمرت شوية من البيض كده، 4 بيضات او الكمية اللي انتوا عايزينها. بدحرج بس البيض بعد ما بسلقه، بحمره في الزيت او في السمنة زي ما تحبوا، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، لحد ما يتحمر معايا برضو. بيبقى طعمه حلو قوي برضو مع الكشري الاصفر. وهنا حضرت كده طبق من السلطة البلدي البسيطة خالص. كان عندي شوية من الطماطم على الفلفل المشكل على شوية من الجزر والبصل الأخضر. أي خضار متاح عندكم ضيفوه. وبرضو بهرت كده البيض بشوية من البهارات ورشة من الملح. ودي السلطة اللي أنا عملتها، سلطة بسيطة جدا. وبغرف بقى الكشري المصري زي ما انتوا شايفين مفلفل وحلو جدا. أهم حاجة زي ما قلت لكم إن احنا نقلبه كويس قوي قبل ما نضيف المية. ونسبة المية ما تكونش كتير علشان الرز ما يعجنش معانا. بحاول ان انا اظبط كده الكشري بحيث ان انا اعمل مكان كده للبطاطس. برص البطاطس بقى كده على طرف الصينية. لو ما عندكم بقى بتنجان بتعملوه بقى مخلل، بيبقى طبق بتنجان مخلل مع الوصفة دي، بيبقى طعمها رهيب مع الكشري الاصفر ده بالذات. بنرص بقى البيض كده في النص. ودي طبق السلطة اللي احنا عملناه. كلي بقى احلى شوية كشري اصفر حلو جدا ومفلفل ولذيذ مع شوية بطاطس حلوة جدا وطريقتها كده مختلفة. جربوا بقى الكشري الاصفر كده على طريقتي وان شاء الله هيعجبكم جدا. وصفة كده اقتصادية وسهلة وسريعة وتغيير شوية عن الفراخ واللحمة والسمك. جربوها وبألف هنا عليكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة علشان توصلكم اشعارات بكل الوصفات الجديدة. نتقابل ان شاء الله في وصفات تانية جاية كتير. اسيبكم في امان الله وسلام.